بالك كاين بزاف ناس ما يعرفوش هذا البلاصه. رانا عرفنا نقطه من اللي علاه يجوا السياحه هنا وعلاه هي منطقه سياحيه. السلام عليكم، مرحبا بكم في فلوق جديد. كما راكم تشوفوا كل خطره ندير لكم لبلاصه جديده. اليوم رانا في بلاصه بزاف شابه بزاف مودرن. كما راكم تشوفوا معايا مورايا برج خليفه، بصح اليوم ما عندناش مع برج خليفه، عندنا اللي اون فاس برج خليفه كاينه هذا البلاصه واللي هي السيتي وول. جبناكم اليوم لهذا البلاصه واللي هي السيتي وول. انا تعجبني بزاف، جايه مودرن. بالك كاين بزاف ناس ما يعرفوش هذا البلاصه. اليوم غادي ديكوفروها مع بعض. اما لو قعدوا معنا حتى التالي ما تنساوش ديروا ابوني جيم كومونتير. هيا نروحوا ونشوفوا اش كاين في السيتي وول. Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. ومن هذا الشارع اللي هو شارع السعادة في السيتي ووك، خلوني نعرفكم على السيتي ووك. السيتي ووك هي جاية في منطقة جميرة، واللي هي منطقة سكنية مكتفية ذاتيا، فيها كاع الصوالح اللي يحتاجهم السكان هنا. هي منطقة اللي يسكنوا فيها غير لي ريش، واللي هي بلاصة عندها موقع بزاف مليح باسكو قريبة لبرج خليفة، واللي منها تقدر تشوف برج خليفة، قريبة للمترو والمحطات كاع، جاية في موقع قريبة ثاني للبحر. وهذا اللي يخلي هذا البلاصة من اكثر البلايص اللي يدوموندوهم في الكريه باش يعيشوا فيهم. السيتي وول كما قلنا لكم هي منطقه سكنيه، بصح ماشي غير منطقه سكنيه وصاي، هي ثاني منطقه سياحيه. يجوها من كاع العالم، الناس اللي تجي لدبي غادي يجوا هنايا للسيتي وول. غادي ندخلوا داخل السيتي وول ضرو ونشوفوا علاه يجوها هاد السياح، شافيها الداخل كاع. اما لا، اروحوا معنا ديكوفروا السيتي وول. كما قلت لكم اللي هذا البلاصه بزاف شيك، يعيشوا فيها غير الناس الريش وكاع. ما لا خاص يكون عندهم مول بالمقام تاعهم. هنايا في السيتي وول كاين هذا المول اللي هو اون بلانير كما راكم تشوفوا مورايا، مودرن بزاف، شباب بزاف. رانا عرفنا نقطه من اللي علاه يجوا السياحه هنا وعلاه هي منطقه سياحيه. المول تاعها بزاف شباب، كما رانا تشوفوا هنا. غادي تشوفوا معنا النافوره، غادي تشوفوا معنا هذا البلايص اللي يجوا الناس تتصور معهم سيرتو في الانستغرام. انا عاشق للانستغرام، نبغي هذا البلايص اللي يبغوا الشوتينغ. ثاني هذه بلاصتكم. المهم رانا عرفنا بلاصه واحده علاه يجوا السياح هنا، وغادي نزيدوا نديكوفروا. نخليكم تشوفوا هذا المول كي داير. من بين الصوالح اللي خلوا السيتي ووك منطقه سياحيه هي كما راكم تشوفوا مورايا برج خليفه والابراج اللي دايره به. الناس تجي هنا للسيتي ووك باش يشوفوا برج خليفه من نظره واحده اخرى ويتصوروا معاه دي فوتو واحده اخرين. هذا كما راكم تشوفوا مورايا المجسمات وصوالح الديزاين الشباب اللي دايرين هنا في السيتي ووك. انا جيت ديجا ودرت هنا دي فوتو، مازال نجي وندير انا دي فوتو. اللي ماشي متبعني على انستغرام يتبعني على انستغرام ويشوف لي فوتو اللي رانا نديروهم، ويشوف ثاني المعلومات اللي بالك ما نقولهم لكمش هنايا اللي راني نتلقاهم هنايا في دبي. ثاني تشوفوها معايا في ستوريات تشوفوا. اما لا تابعونا على الانستغرام ثاني، ونخلينا نزيدوا نديكوفروا على سيتي ووك منطقه سياحيه. كما شفتوا معنا في الفيديو دخلنا من هيها، شفنا هنايا المنطقه هذه، وغادي نزيدوا نشوفوا هذا الطريق منا غادي نتمشوا فيهم. نخليكم ديكوفروا هذا الطريق اللي فيها دي كافيتيريا ودي ريستورون اللي ديلوكس قبل بزاف. المهم غادي نخليكم تستمتعوا معنا في هذا الطريق، غادي نتمشوها كاع ونزيدوا نديكوفروا. مازال كاين طرق واحد اخرين، مازال كاين بزاف بلايص سيرتو الترفيهيه هنا في السيتي وول. Be with you all of the time, right now. I'm waiting for
pistachio vanilla chocolate. Welcome you for taste. المهم كما راكم تشوفوا احنا جايين نتمشوا. هذا التركي بغى يورينا شويه المهارات تاعهم وكاع. المهم غادي نمسيو مع هذوك. Yes, yes, yes. Hey, wallah, bravo. Very good. Very good, brother. Yes, yes, yes. No. Yes, thank you. Very nice. Thank you, brother. Very good. انا تقدرت الخدمه تاعو. Very nice, yes, brother. Very good. MashaAllah. فيري Very good. المهم كما راكم تشوفوا هذا هنا التركي ثاني تلقوا كيما هكا في كل بلاصه هنا في دبي تلقوا كيما هكا الاتراك. كيما راكم تشوفوا عطاها لي قال لي از فري، عمل فري رانا سينا معاه هو ورا المهارات تاعه ونزيدو نكملوا الطريقه. ثانك يو برو. He's good. Very nice. Hey, wallah, bravo. Very good. هنا وصلنا لنهاية هذا الطريق اللي قلت لكم عليها في اللي كافيتيريا ولي ريستورون شيك. كملناها بلا كلام السيد اللي عطاها لنا هذاك التركي وبين المهارات تاعه. ضروري غادي نروحوا لطريق واحده اخرى ونزيدوا نتيكوفروها مع بعض. مازال ما كملتش السيتي وورك، غادي نعاودوا نزيدوا نكملوا الطريق. مازلنا في هذيك الطريق اللي قلت لكم نديكوفروها اللي فيها اللي كافيتيريا وكاع راكم تشوفوا مورايا اللي كافيتيريا معمرين. وش يعطي الشارم لهذا السيتي وورك هما هذا الاضواء اللي راهم مورانا عاطين شارم بزاف. الديزاين نام اوروبي، تحس روحك شغل راك في كاش بلاصه اوروبيين. وكاين هنايا بزاف الناس المواطنين صافي الاماراتيين المواطنين والمقيمين هنا يجوا لهذا البلاصه لقاش كان كما راكم تشوفوا ويقدوا يجوا لهذا البلايص اللي شيك بزاف. خاطرش قلت لكم هنا رانا في منطقه جميره. كما راكم تشوفوا مورايا هنايا ثاني كاين اماكن مخصصه للاطفال وين يجوا هنا ويلعبوا ولادهم. سيتي وورك ثاني فيها اماكن ترفيهيه مازال نزيدوا نديكوفروها كما هذه للاطفال. كاين هنا اماكن مخصصه للاطفال وين يلعبوا كاع. وكاين ثاني اماكن ترفيه واحده اخرى للكبار والصغار ثاني غادي نزيدوا نديكوفروهم مع بعض. اما لا قعدوا معنا حتى التالي مازال كاين بزاف صوالح شابين مازال ما ديكوفريناهمش على السيتي وورك اللي بزاف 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 شابه. هنايا غادي كي تجي ما تكرهك. كاين بزاف صوالح ثاني كي تكون الدور فيها كاين بزاف ارشادات كاين بزاف لي بلاك وين يقدروا يدوك لكل مكان ما تودر ما والو. غادي تعرف طريقك كي شغل تجيها لاول مره كي شغل جيتها 10 خطرات ولا 20 خطره. هذه الحاجه شابه في دبي توجور تلقى هذا الارشادات في كل مكان. ايوه نزيدوا نكملوا ونشوفوا واش كاين في السيتي. Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back.
كما شفتوا العرض تاع النافوره كان بزاف مليح. قلت لكم هذا بلاصه باللي مودرن، شفتوا كي دايره الحاله لي كولر ثاني الاضواء وهي دايره بكم تشوف في النافوره. في دبي كل بلاصه شابه على بلاصه وكل بلاصه تنسيك البلاصه. كما شفتوا معنا في لي فلوغ الاولى ديكوفرينا بزاف، واليوم ديكوفرينا سيتي ووك ومازال نديكوفروا بلاصه واحده اخرى. مازال ما كملناش مع سيتي ووك، غادي نروحوا للبروشان ايطاب اللي هي تاع وين تجي تتصور. ومن الاماكن التصوير اللي الناس تجي هنا لسيتي ووك وتبغي تتصور كما كنت تشوفوا مورايا كاين كيما هكا دي ديسان كيما هذه اي لوف دي اكسي بي اللي الناس قاعد تجي تصور معاها في الانستغرام. وكاين مجسمات كيما هذو اللي مورايا ما ديجا الناس تصور. ثاني هذه تشعل لي كولر تشعل بلو فير بلون. المهم كاين بزاف بلايص كيما هكا هنا في السيتي ووك تقدر تصور معاهم باش انت تجيك سهله وكاع باينه بلي غادي تدخل الانستغرام دير سيتي ووك، عندهم باج فيريفي وغادي تلقى هذو البلايص كاع وين وتجي تصور معاهم وتدي انيدي على التصاوير اللي يديروهم هنايا. سيرتو شاعين في الانستغرام ولا دير ديريز. ديجا هذا بلاصه غير تاع ديريز باش فيها بزاف هذاك الاضواء وكاع يجي الريز تشبه بزاف. المهم هذو هما الاماكن التصويريه غادي تزيدوا تشوفوهم في السينماتيك ونزيدوا نديكوفروا حاجه واحده اخرى. ولقيت لكم ثاني مكان ترفيهي بزاف شباب. انا هذا ما لعبتهش من صغري بصح راني وحدي ما كاش اللي يدير معايا ماتش. المهم وريه لهم مكان ترفيهي ولا ماشي ترفيهي؟ ايوا شكون يعرف يلعبها؟ انا كنت حابس فيها لا فيريتي، كنت حابس فيها. انا كنت غير ديفوندي هنايا هذيك نعرف هذيك تاع تعجبك ديرها غير تحرم وصاري. وفي هذا المول اون بلانير عنده شحال من دخله. في المدخل هذا كاين مسجد، هذا اللي جيت باش نهضر لكم عليه. هنا في كل بلاصه في دبي كانت سياحيه ولا سكنيه ولا كاين مسجد وشباب بزاف. كما كنت تشوفوا مورايا موفرين ثاني جامع ابار المصليات اللي كاينين الداخل. كاين هنايا جامع يبان صغير بصح المهم باينه بلي شباب. رانا في شارع السعاده توجو في السيتي ووك. هذا البنيه اللي راهم مورايا هما اللي حكيت لكم عليهم، اللي قلت لكم هنا وين يسكنوا الناس. وشفنا سيتي ووك باللي بزاف شابه بلاصه تستاهل باش تجوا تزوروها. شفنا كاع التفاصيل تاعها، شفنا شنو تقدر تجي دير في السيتي ووك. ديكوفرينا بلاصه جديده. وصلنا لنهايه الفيديو، نتلاقوا في فيديوهات واحد اخرين في بلايص واحد اخرين ثاني نديكوفروهم كيما ديكوفرينا اليوم سيتي ووك، كيما ديكوفرينا ديجا دي فيديو واحد اخرين. اللي ما تفرجش الفيديوهات الاخرين يروح ويتفرج الفيديوهات الاخرين ثاني يستفيد منهم، فيهم بلايص بالك خير من السيتي ووك. ما تنساوش تدعمونا، ديروا دي كومونتير، ديروا ابوني وتبارطاجونا لي فيديو سيرتو كي نحطوا في الساعات الاولى. من شارع السعاده ان شاء الله تكون ياماتكم دائما السعاده. سلام.